السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم ديما مع رفيق. مرحبا كاع بالاصدقاء والاخوان بهذا الفيديو القصير اللي غادي نديرو في حصة اليوم اللي تكون عند الساعة 10:30 بالتوقيت الفرنسي و9:30 بالتوقيت المغربي. حصة مباشرة مع الضيف ديالنا بالعيار الثقيل، الحكم الدولي المغربي السي عبد الرحيم اليعقوبي اللي غادي يكون معنا في هذا البث المباشر الليلي، و surtout الدردشة اللي غادي تكون بطبيعة الحال اللقاء نهار الاحد اللي غادي يجمع ما بين جوج فرق عربيه، النهضة البركانيه وشباب قسنطينه، نهار الاحد ان شاء الله بالساعة 6 بالتوقيت المغربي و7 بالتوقيت الفرنسي. مرحبا بالاصدقاء ومرحبا بالاخوان، كلشي دخلوا ان شاء الله هذه الحلقة هذه رفيق الكره، قناتنا اليوتيوب الرسمية اللي غتكون فيها واحد الدردشة رياضية اللي غتكون طويلة مع الضيوف ديالنا اللي غادي يكونوا معنا بطبيعة الحال، ماشي كغير الحكم ديالنا السي عبد الرحيم اليعقوبي، معنا ضيوف اخرين. ومرحبا بالاصدقاء كاملين ومرحبا بالاخوان ديالنا لا داخل المغرب ولا خارج من المغرب. مباشرة معكم مع رفيق، مباشرة بالعاصمة عاصمة الانوار باريس، هذا البث المباشر الليلي. مرحبا بكم مع رفيق البث المباشر الليلي. حلقتنا اليوم بطبيعة الحال اللي مستمرين في الحلقات ديالنا كل ليلة كيكونوا متنوعين، كل مرة النقاش اللي كيكون، كل مرة ضيوف جداد. وهذه اللي تكون حلقة مع الضيف ديالنا السي عبد الرحيم اليعقوبي الحكم الدولي المغربي ابن مدينة بركان. تحياتي لكم الرفيق ومرحبا بكم العشية كامل عندي باش تكون واحد الدردشة رياضية معكم ومع الاصدقاء ديالنا. تحياتي جميع الاخوان لا داخل المغرب لا خارج المغرب مع رفيق.